وجه الله، لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. صدق الله العظيم. في هذا اليوم، يوم الأربعاء 22 من شهر أكتوبر لعام 2025 للميلاد، دير البلح مدرسة خديجة، نتقدم بجزيل الشكر والعرفان إلى الإخوة في أحباب باكستان على هدية الخدمة الطيبة، الخدمة رقم 295 في تكة الطعام المطبوخ للنازحين من شمال غزة ورفح وخان يونس والمحافظة الوسطى بتبرع كريم من الإخوة في باكستان. نشكر زوجة محمد طاهر سامان على هذه التكية الطيبة. بارك الله فيكم وجزاكم الله عنا خير الجزاء. أحباب باكستان، لكم منا كل الاحترام. بخيرك دمعه يا باغيا قرب السنان كن قربه. هم بعضنا هم بيننا فينا ومنا.